دولة شيعية أسسها طفل في سن ال15 وحكمت إيران 200 سنة. عدو العثمانيين اللدود ومنافسهم الشرس الدولة الصفوية. فيا ترى ما هي الدولة الصفوية وكيف تأسست وكيف تحولت إيران من المذهب السني إلى المذهب الشيعي؟ وما هي صراعات الصفويين مع العثمانيين والعالم الإسلامي؟ وكيف أدت تصرفات الحكام الصفويين الخاطئة لإضعاف دولتهم وسقوطها؟ لكن قبل ما نبدأ ياريت ما تنساش تعمل الفيديو لايك وتشاركه مع أصحابك عشان يوصل لناس أكتر، وتشترك في القناة وتفعل الجرس وقول لنا رأيك في التعليقات. كانت البداية بعد الغزوات المدمرة للمغول على العالم الإسلامي بقيادة تيمور لينك وتأسيسه لما عرف بالدولة التيمورية. لكن بمرور الوقت ضعفت الدولة التيمورية واستقلت عنها عدة دول، خاصة في منطقتي أذربيجان وشمال إيران من ناحية وديار بكر والأناضول من ناحية تانية. ففي أذربيجان استقرت قبيلة قراقيونلو التركمانية واللي معناها الخراف السود، وتمكنوا نتيجة ضعف التيموريين في إيران من ضم العراق وفارس وقرمان لحكمهم عام 1410 ميلاديا. أما في الجهة المقابلة لهم في الأناضول وديار بكر وشمال بلاد الشام ظهر منافسهم التركمان من قبيلة الآقيونلو واللي معناها الخراف البيضاء، واستمر التنافس العسكري والسياسي بين الفريقين ل20 سنة حتى تمكنت دولة الآقيونلو في عهد سلطانها حسن الطويل أو أذون حسن من هزيمة الخراف السود والسيطرة على كامل أراضيهم في إيران والعراق وأذربيجان عام 1468 ميلاديا. لكن دولة الآقيونلو تفككت بسرعة بعد حسن الطويل، وعانت إيران من الفوضى والانقسام بين ملوك ضعفاء. وفي الفترة دي بدأت التكايا والزوايا الصوفية بالانتشار في كافة أرجاء بلاد فارس وامتلأت بالأتباع والمريدين، وأصبح للشيوخ الصوفية الكثير من النفوذ والحضور في المجتمع الفارسي. وفي وسط كل ده وتحديدا في مدينة أردبيل ظهر شيخ صوفي اسمه صفي الدين الأردبيلي اللي عاش في الفترة من 1252 ميلاديا إلى 1334 واللي سميت الدولة الصفوية على اسمه، وهو الجد الخامس لإسماعيل الصفوي مؤسس الدولة الصفوية. وادعى بعض المؤرخين إن الشيخ صفي الدين بينتسب إلى الإمام موسى الكاظم الإمام السابع لدى الشيعة الاثنى عشرية. وانتشر نفوذ الشيخ صفي الدين الأردبيلي بشكل كبير واجتمع حوله العديد من الأتباع، وكان الصفويين حتى اللحظة دي سنة بينتسبوا للمذهب الشافعي، إلى أن تولى حفيد صفي الدين الشيخ خواجة علي الصفوي قيادة الطريقة الصفوية سنة 1391 وقرر التخلي عن المذهب السني والتحول للمذهب الشيعي الاثنى عشرية، وعمل على نشر نفوذه وطريقته في الولايات المجاورة له إلى أن اجتمع حوله عشرات الآلاف من التركمان الشيعة. وعزز حفيده الشيخ جنيد ابن إبراهيم من سلطته بأنه تزوج من أخت حسن الطويل سلطان الآقيونلو سنة 1447. ومن بعد جنيد انتقلت زعامة الطريقة الصوفية الصفوية إلى ابنه حيدر لكنه قتل، فأخذ أتباعه ومريدوه أولاده إسماعيل وإبراهيم من مدينة أردبيل إلى مدينة لهيجان بعيدا عن خطر الآقيونلو، إلا أن إبراهيم ترك المدينة فتم قتله، فيما استقر إسماعيل في لهيجان تحت رعاية حاكمها كريكا ميرزا علي إلى أن بلغ سن 14 عام، ووقتها قرر العودة إلى مدينة أردبيل، وهناك حصل على مساعدة القبائل وأتباع الصفويين للانتقام لمقتل أخوه ووالده وجده، فكون جيش منهم بلغ 7000 مقاتل عرفوا باسم القزلباش واللي معناها أصحاب الرؤوس الحمراء، وده لأنهم كانوا بيلبسوا عمائم باللون الأحمر. فبدأ إسماعيل الصفوي حركته الثورية بسلسلة من المعارك انطلقت من أردبيل واستولى على مدينة شروان، وتتابعت انتصاراته هو وجنوده على قبيلة الآقيونلو إلى أن سيطر على أذربيجان وأرمينيا بالكامل. وسنة 1501 ميلاديا انتزع مدينة تبريز وتمكن من دخولها وجعل منها عاصمة لدولته الناشئة، وتلقب بأبو المظفر شاه إسماعيل الهادي الولي، وتم تتويجه شاه أي ملك على إيران وهو في سن 15 عام فقط، وأرسل جيوشه للسيطرة على مدن أصفهان ويزد وكرمان وجنوب خراسان.
في الوقت ده كانت إيران وسكانها على مدار تاريخها الإسلامي البالغ لحد الفترة دي حوالي 7 قرون من المسلمين السنة، ولم يتواجد المذهب الشيعي فيها إلا في 4 مدن صغيرة فقط. فكان أول ما عمله إسماعيل الصفوي بعد توليه السلطنة هو إقراره المذهب الشيعي الاثنى عشرية مذهب رسمي ووحيد لدولته، وفرضوا على السكان المسلمين السنة بالإجبار، لكن رفض عدد كبير منهم. فما كان من الشاه إسماعيل إلا أن اتبع معهم أساليب عنيفة وقاسية وصلت لدرجة القتل. وأشار المؤرخ السني قطب الدين النهروالي إن عدد من قتلهم إسماعيل الصفوي لفرض المذهب الشيعي بلغ 1,000,000 شخص، في حين إن المؤرخ الشيعي محسن الأمين وصف ده بالكذب وإنه غير صحيح. بجانب ده أمر إسماعيل الصفوي بسب الخلفاء الراشدين في المجالس والمنابر، وجعل من مدينة قم أكبر مركز ديني للشيعة، وقرر جلب العديد من العلماء الشيعة من جبل عامل في لبنان لتدعيم سلطته. وبعد استقرار الأوضاع للصفويين في إيران اعتبر الشاه إسماعيل نفسه المدافع الأول عن المذهب الشيعي والمسؤول عن انتشاره، متطلع لاجتياح العراق، وده بهدف السيطرة على كربلاء والنجف واللي هي الأماكن الشيعية المقدسة، ونجح في دخولها بدون قتال بعد هروب حاكمها عشان يسقط بدا العراق في ايده بكل سهولة. لكن تصرفات الدولة الصفوية دي أغضبت الممالك والدول السنية المجاورة لها، وفي مقدمتهم الأوزبك والعثمانيين. فبالتزامن مع صعود الدولة الصفوية قامت في آسيا الوسطى دولة قوية على أنقاض دولة التيموريين، وهي خانية الأوزبك بزعامة شيباني خان، اللي تحالف مع الدولة العثمانية وقاد مجموعة من القبائل التركمانية السنية واندفع إلى خراسان التابعة لإسماعيل الصفوي. فدارت بين الجانبين عام 1510 ميلاديا معركة مرو اللي انتصر فيها الصفويين وتم قتل شيباني خان، وأرسل الشاه إسماعيل رأسه إلى السلطان العثماني بايزيد الثاني في رسالة تحدي واضحة. ومن وقتها أصبح الصراع بين الدولة الصفوية والدولة العثمانية محتوم، خاصة وإن الشاه إسماعيل عمل على توسيع نفوذه ومد المذهب الشيعي في المناطق القريبة منه. ومع صعود السلطان سليم الأول للحكم قرر مواجهة خطر الدولة الصفوية، واشتبك مع الشاه إسماعيل في معركة جلديران واللي انتهت بهزيمة الصفويين واحتلال عاصمتهم تبريز. وكنا اتكلمنا في فيديو قبل كده بالتفصيل عن معركة جلديران، هتلاقيه في علامة الآي اللي فوق. وعلى مدار ال10 سنوات التالية لحكمه لم يشكل الشاه إسماعيل خطر يذكر على الدولة العثمانية. ومن بعده عام 1524 تولى حكم الدولة الصفوية ابنه الشاه طهماسب الأول، واللي استمر في الحكم أكثر من نصف قرن. أما الدولة العثمانية فخاض طهماسب الأول ضدها حروب طاحنة مع السلطان سليمان القانوني ابن سليم الأول، ونجح العثمانيين في طرد الصفويين من العراق ودمروا تبريز أكثر من مرة، لتنتقل بعدها عاصمة الدولة الصفوية إلى قزوين. واضطر الشاه طهماسب لطلب الصلح في النهاية والتوقيع على معاهدة أماسيا عام 1555، واللي نصت على تأكيد حدود الطرفين بما فيها العاصمة القديمة تبريز، وتعهد سليمان القانوني بحماية الحجاج الشيعة مقابل تعهد الشاه برفع الاضطهاد عن المسلمين السنة في إيران والتوقف عن سب الخلفاء الراشدين. ومن بعد الشاه طهماز سنة 1576 اقتتل أولاده حيدر وإسماعيل الثاني على الحكم. كان إسماعيل الثاني قضى نص عمره في السجن بسبب مخالفات أخلاقية، لكنه تغلب على أخوه ودبر قتل 6 من إخوته، وحاول إعادة البلاد إلى المذهب السني، لكنه تراجع بسبب ضغوطات الجيش الصفوي، ولم تدم فترة حكمه إلا عام واحد فقط. ومن بعده تولى الحكم الشاه محمد خدابندة، واللي كان شخص ضعيف، فعاد العثمانيين في عهده لمهاجمة الدولة الصفوية وضموا مساحات كبيرة في القوقاز وداغستان وكردستان ولورستان سنة 1585، ودخلوا في عمق الأراضي الصفوية. وبالتزامن مع ده جرى غزو هائل لخراسان عن طريق الأوزبك سنة 1587، فقام عباس الأول ابن الشاه محمد واللي كان عمره 18 سنة وقتها بالتمرد عليه في خراسان، ونصب نفسه ملك على البلاد سنة 1588. فلم يقاوم الشاه محمد خدابندة وتنحى عن الحكم لصالح ابنه عباس الأول، واللي لقب نفسه بعباس الكبير. وكانت فترة حكمه هي العصر الذهبي للدولة الصفوية، فكان أشبه ببطل قومي أنقذ
أنقذ الإمبراطورية من الفوضى، ونجح في رد خطر الأوزبك وإعادة تنظيم الأوضاع الداخلية للدولة، وقضى على جميع خصومه، وقام بإصلاح وتسليح الجيش الصفوي بالمدافع والبنادق وجعله أكثر احترافية وتنظيما، ونقل العاصمة من قزوين إلى مدينة أصفهان سنة 1598، وأسس مدينة بندر عباس على الخليج كميناء رئيسي لإيران، وأنشأ أول أسطول بحري، وعقد تحالفات مع الأوروبيين ضد الدولة العثمانية، واندفع الشاه عباس نحو العثمانيين ونجح في استعادة الأراضي اللي خسرتها الدولة الصفوية، وتمكن من ضم العراق إليه. لكن على الرغم من أن الشاه عباس حافظ على الدولة الصفوية خلال حياته ودفع بها نحو التقدم، إلا أن سياسته زرعت بذور الضعف والانهيار فيها، فقد عمل على التخلص من كل من يشك في ولائه ولو كانوا أقرب الأقربين إليه، حتى انه امر بفقع اعين اولاده الاربعه، مما ساهم في انهاك الدوله الصفويه واضعافها. وسنه 1629 خلف الشاه عباس حفيده صفي الاول، واللي في عهده استعادت الدوله العثمانيه قوتها، ونجحت بقياده السلطان مراد الرابع في استرجاع العراق من الصفويين عام 1638 ميلاديا، ومن بعده انتقل الحكم للشاه عباس الثاني سنه 1642، فحسن العلاقات مع الاوزبك، وتحسنت في عهده التجاره مع الدول الأوروبية بشكل ضخم. لكن بنهاية حكمه جاء عصر الشاه صفي الثاني سنة 1666، واللي كان بعيد عن السياسة وترك إدارة شؤون الدولة لوزرائه، لينتقل الحكم بعد كده للشاه سلطان حسين عام 1694، واللي لم يكن حاكم قوي، فحصلت في عهده عدة مجاعات ولم يستطع حفظ الدولة الصفوية من الأفغان السنة، اللي تحركوا بجيوشهم بقيادة محمود بن مير وايس سنة 1722 ميلاديا، وهزموا القوات الصفوية وحصروا العاصمة أصفهان، وقاموا بخلع سلطان حسين عن الحكم، فسلم لهم التاج الصفوي بنفسه. لكن ده لم يؤدي لسقوط الدولة الصفوية بشكل مباشر، فاستمر الصفويين في الوجود بشكل صوري تحت سيطرة القادة الأفغان الأقوياء زي نادر شاه الأفشاري، اللي عزل آخر شاه صفوي عن الحكم سنة 1726 ميلاديا، منهيا بده عصر الدولة الصفوية في إيران، بعد أن استمرت على مسرح التاريخ لأكثر من قرنين من الزمن. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمله لايك وتشاركه مع أصحابك عشان يوصل لناس أكتر، وتشترك في القناة وتفعل الجرس وتستنى الحلقة الجديدة وتشوف الحلقة اللي فاتت، وقول لنا رأيك في التعليقات وإيه هي المواضيع اللي تحب نتكلم عنها. وتقدر تتابع حسابات القناة على الفيسبوك وتويتر وإنستجرام. ولو حابب إن أنت تدعم القناة ماديا عن طريق موقع باتريون أو من خلال الانتساب للقناة، هتلاقي الروابط في وصف الفيديو وفي أول تعليق. شكرا.